احمد قاعد بتاع الدرة، راح ادخل اخد لي بالنكزه. شعر على الارض. اجي يا ابني بتعمل ايه؟ واخد الشكيزان كان نفسي فيه. تاخد شكايزين كان نفسك فيهم؟ يا ابني ده الموضوع حرام اللي انت بتعمله ده. انت استاذنت مني؟ لا. طب طالما ما استاذنتش مني جاي تسرق ليه؟ انا والله كان نفسي من كده اخوي. كان نفسك فيهم؟ يا ابني حتى لو نفسك فيهاش لازم تستاذن من صاحب الغط الاول قبل ما تاخد حاجه، عشان اللي انت بتعمله ده حرام. خد ماما كان مش عايز. بعد ما قطعت قلت له خده هو. بس انت ابن مين يا ابني ايه؟ ابن احمد. ابن احمد؟ ده ابوك حتى راجل محترم يا ابني. حرام عليك ما تعملش كده تاني. ماشي؟ كان نفسي فيهم كده اخوي. طب نفسك في الحاجه روح استاذن من صاحب الارض، صاحب الارض ما يقولكش لا. روح يا ابني توكل على الله، روح وما تعملش كده تاني. ماشي.